لا حرية تحت نصب الحرية في الغروب الذي تلون الغربان أصواتها من وحشته وتقيم أعراسها، فالعراق عصائب غربان تهتدي بعصائبي، وقبل أن نفترق وأمي حفنة من سواد فوق العتبة قال لي عزرائيل وكانت المدينة خالية إلا من وجهه: إذا كنت راغبا فاصعد معي. وابتسم وهو يشد العلم العراقي على دراجته الهوائية التي يستعملها مخلدا ساستنا للحفاظ على البيئة، ناظرا إلي بجمرتين لاهثتين تحترقان في جسدي: شكرا لدعوتك، ولكني لم أنضج بعد، فلم أنل حصتي الكاملة من الجحيم، فما زلت ألهط وألطم حاسدا شمهودة، لأني لم أجد صغارا ولا عشاء، وما زلت بين نيوب الكبار أنصاف الآلهة، وما زلت بين نيوب الكبار أنصاف الآلهة أقتل عظا ودفرا وصلخا وشيا، ولم أتفحم بسيارة مفخخة أو عبوة لاصقة من صنع جيراننا، ولم يتشرف رأسي بعد بتوقيع الأستاذ خاتم، ولم أكمل أغنيتي عن عنيد الذي تمنت زوجته أن يموت بدلا من عجلها الذي داسه السمن دفر، وتعني القطار النازل إلى الجحيم أو الصاعد إلى العالم السفلي، وهو يعرض الفيلم العراقي الرهيب: جئنا لننتقم منذ سقوط العهد الملكي وإلى يومنا هذا وبقتل باهر، وهو يخطف الأوسكار لممثليه الذين يخمطون المليارات من خزائن هذا البلد المحروق، تاركين الكومبارسة في الأرض الحرام يعضون أصابعهم ندما إن بقيت لديهم أصابع. فبأي وجه سأقابل أصدقائي في مقبرة السلام؟ المدن مدن سلام، والمقابر مقابر سلام، ونحن نفوج في طوفان الحروب حفاة عراة. وكيف سأعتذر عن هذه الميتة التي نسيها العراقيون وكانوا يسمونها أيام الخير ميتة الله؟ فلا بد من ميتة تليق بي حيث لا قبر ولا وزر تأخف بها أمام الله. وأعتذر منك سلفا لأنك لن تجد عندي ما تقبضه سوى حفنة من رماد تذرو بها الرياح. قل لي أيها الموت، هل تسمع أنين الأطفال وهم يرضعون الحليب المعسل بالسرطان من أذداء أمهاتهم؟ وهل تسمع دموع الآباء وهم يبيعون بناتهم على الحدود؟ وهل تسمع دماء الأنهار وهم يقطعون رقابها قبل أن تصل العراق؟ وهل أنت وحدك من يفعل كل هذا؟ أم إن لك عمالا مهارة؟ وهل تسمعني وأنا أغني لعنيد الذي يسوه لي كل القرابة، والذي هو نحن، وأنا أغنيها على عناد زوجته وشماتة بالمرحوم عجلها؟ أفنيت عمرك، لم تقم من وجعة إلا وطحت بأخرى سرمه الرونجس، وما تخلصت من بور لقمت به
إلا تمنيته فجاي كان انقس، وما تحررت من وغد قتلت به إلا وجاءك وغد سرسري وانقس. والظل تقارن عمر ما بين ذاك وذا، والصافي لك تسطل النيران شره وأداء. لو قلت لفدوى الشعب محروب قال لك وذا، ما طولنا بالحكم حيل وعسى بنقس. لو قلت لفدوى الشعب مجمور قال لك وذا، ما طول ما حصلت منصب عسى بنقس. وها أنت تهرس بين وغدين مبتهجين منتشيين من فرط احتراقك وانتظارك، شلوا يمينك واستعنوا بالذئاب على يسارك. هذا جزاؤك أن تموت فدا لصوتك واختيارك. فإذا ادلهم دم الشهيد وطغى الظلام على نهارك، ورأيت من كان المؤمل والمرجى والمقدس لا يريد سوى انكسارك، فاقرأ على البلد السلام وقف الحداد على صغارك. والله لقد كانت زوجتي على حق في أمنيتها، كون عناد ميت والعجل غار يقابلني يا دادة وياكل انخار، وهي تراني آكلا ما لا أستطيع أن أسميه الآن. بكى صاحبي بكى صاحبي ملسوعا من هذا الضيم العاصف بالناس، بكى صاحبي ملسوعا من هذا الضيم العاصف بالناس. فلا حرية تحت نصف الحرية ولا خمرة في كأس أبي نواس، والمدارس بلا صفوف ولا موسيقى ولا كركرات، هم يرفلون بسياراتهم المضللة رباعية الدفع ومكاتبهم المبالغ في أناقتها، ومدارسنا تزدوج على أطفالنا مثنا وثلاثا ورباعا، ولم تعد من أخي الذي خرج مثل ملاك سوى يد محروقة في زنبيل، وأمي تتوسل كل ما تبقى من صوتها وتولول. كل ما أرجوه من قاتلي ألا يطرق إلا بالكاتب رأسي، فأطفالي نائمون أمن أجل هذا تطيل الذئاب لحاها أسوة بالنبي محمد. سيروا في الأسواق وتفقدوا الرعية قبل ألف الصلاة، ووخر وخر ولا رشاشات ولا حمايات، إنهم يتعطرون على مدار الساعة خوف أن تهبط عليهم الملائكة ناقلة تشكرات الخالق لما أزدوه لهذا الشعب الغارق في الظلام. الآباء رحلوا، والبيت الذي لمنا صغارا فرقنا كبارا. هل الأرحام لعنتها حين تصير أوطانا وتكنس ساكنيها حطبا إلى الأرض الحرام أو المنافي؟ أنا تطير وقد خلقت بلا قوادم أو خوافي، فازحف فديت، خذ الفحيح من الزواحف والأفاعي، وانسى البلاد، فما البلاد إذا أتت النور الطوائف؟ انسى البلاد التي أرضعتك حليب النخيل، ورأيت أنهارها تسيل مآذنا وكنائسا، وبغداد التي تجري الأنهار من جدائلها هي الآن معصوبة العينين واليدين، وأنا مدمنك يا عراق. لا أتوازن في الصباح إلا حين أشرب كأسين من شمسك، وأتوضأ من رائحة قداحك، وأصحو في قاعة درسي، أتهجى حروفك يا عراق فتبتسم الأسئلة وأنجح في الامتحان. لست مجنونا فالشمس تنغرس مثل مخيط في عمودي الفقري، وظلي لا يتقدمني، وأنا أتلفت عليه خوف أن يفلت.
فعلى أي رصيف سينام حين تغيب الشمس؟ وأنى له أن يصل إلى دارنا والسونار يتنشق الضائعين في السيطرات، تاركا المفخخات تعصف بأجسادنا المنخورة من صراع الديكة الهابطين علينا، محفوفين بالملائكة من عواصم الثلوج ومن مزابل السيدة ومن صناديق القمامة في قم للمعلم وفيه التأجيل، وهم يحملون معهم وظائفهم الإلهية تحت شعار لو وزير لو ما يصير، وصاروا وزراء وتصايحوا عراق تجمع استارح استعد إلى الوراء در، وتوقفوا عند تل حسونة وكونوا زاهدين واخشوشنوا لتستريحوا في الكهوف وافرقعوا عنا في الطرقات، فإننا لا نرحم إنهم يطرحوننا أرضا ويلعبون الدومينو على مؤخراتنا المكشوفة عندما تمر مواكب الآلهة وقبل أن ينفتح السير في السيطرات. اللهم إنا نشكو إليك سوء ساستنا، اللهم إنا نشكو إليك سوء ساستنا، فقد قتلوك فينا، وها هي دماؤك، وها هي دماؤك تنز من أسماعنا وأبصارنا وهم ينظرون إلينا مبتسمين. قال لي بلبل فضل عدم ذكر اسمه، كلما خمرت تينة استهدفها غراب مدلهم ظلامه وبكى، فإلى من أرفع شكواه؟ سنسمع من النحيب الذي يولول في صدور أمهاتنا نايا يصل إلى عنان السماء لنسمع شكوانا إلى من يهمه الأمر. فما زلنا في المربع الأولي واضعين الحصان خلف العربة، وعندما نتفق أو نختلف لا فرق، نقتل الحصان والسائق ونحرق العربة، ثم يقتل ويقتل بعضنا بعضا في الفيلم العراقي الرهيب. جئنا لننتقم، فمن ينتقم من من؟ ولا رابح في العراق سوى المقابر. الشاعر موفق الحمقى.